وسمعوا الإخوان، وشاهد شاهد من أهلها. دابا حنايا القنوات الرسمية ديالنا المغربية ما كتشنش حربات على دولة الجزائر ولا نقولوا دولة معاشني، القنوات الرسمية. ولكنما شوفوا هذا الفيديو اللي غادي نخلي لكم دابا وردوا عليا الإخوان. وشاهد شاهد من أهلها، سمع مواطن جزائري اشنو كيقول على الجزائر. والحمد لله حنا ما بيننا وبين الشعب غير الخير والإحسان، ولكن الكبرنات اللي النية ديالهم خايبة من جهة المغرب. تفرجوا هذا الفيديو وخليوا لينا التعليق وعطيوا لينا رأيكم. علاش الهجمات؟ لو انا مشيت للعيون هذه اللي يقولوا لها العيون المحتلة، ما كان لا العيون المحتلة والو. العيون المحتلة بلاد normal، مدينة تحسبها وهران، اقسم بربي الله خير موار، وما فيها لا بترول لا غاز لا حتى شي حاجة. خويا تمشي حنايا الحاسي مسعود تعتبر من المصدرين الاوائل في الغاز في العالم. الطريق ما فيهاش les toilettes. تلاهوا شوية غير البلاد، الله يتلاهوا شوية البلاد. يقولوا ودي كاين الطرقان. حنا ولينا نشوفوا هي قناة هذيك تاع الفكاهة هي اللي تخرج وتصور الشعب، معاناة الشعب. الا كانت قناة تاع فكاهة كيما هذيك تاع الباهيه ولا اي قناة تاع فكاهة تخرج تصور لك معاناة الشعب، وقناة الرسمية في البلاد تصور لك في دولة المرتزقة، تقول لك اودي راه مشينا الهجمات على نقاط المخزن، على ما كانش الهجمات بزاف بزاف بزاف، سواء شعب سواء مخزن سواء درك ملكي سواء امن. واحد جزائري يعاملوك هنا على اساس، اقسم بربي الله اساس انك واحد منهم، فهمت خويا؟ راني قاعد انا لهنا هو الرباط هو المكناس تازا، ما تحس روحك باللي راك في واحد كيما نقول في غربه ولا شي حاجة، ما كانش حاجة سميتها غربه. و même temps انا راني هنا طالب لجوء والحمد لله ما نحسش روحي قبل اني طالب لجوء، نحس روحي بلي راني في وسط خوتي. même شحال من مرة يحبسوني la police، السلام عليكم السلام، يقول لي la carte، عطيهم هذه الورقة تاع طالب اللجوء. يا خويا هما يسقسوني يقولوا لي كليت شربت، يقولوا لي خاصك مرحبا بك، خصك اي حاجة. خويا ما حاس روحي انا كاع طالب اللجوء، انا ما نكذبش عليك. و même temps انا كنت انا درك واحد من الناس دزاير صيب وطلعت لي في راسي، فهمت خويا؟ الله يعاون دزاير، bye bye. علاش؟